السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الكور ديال لي كوفيسيون كالوريمتريك. غادي نديرو لي كوفيسيون كور ديال لي كوفيسيون كالوريمتريك. الكور ديال الكوفيسيون كالوريمتريك. برومييرمون غادي نبداو بلي كوفيسيون تيرمو الاستيك. لي كوفيسيون تيرمو élastique. غادي نبداو بلي كوفيسيون تيرمو élastique. دائما كنكونسيديريو les variables d'état d'un système comme étant la pression, le volume et la température. دائما غادي نشوفوا la variation d'un grandeur par rapport à l'autre tout en gardant le troisième constante. ديما غادي نبقاو نفاريي واحد la constante, واحد الفاريابل par rapport à une autre, on considère le troisième constante. عندنا أول coefficient هو coefficient de dilatation isobare à pression constante هو alpha égal à 1 sur V, la variation du volume par rapport à la variation de température à pression constante. هذا هو coefficient de dilatation isobare ou à pression constante, coefficient de dilatation à pression constante. هذا هو le coefficient de dilatation à pression constante. دائما باش نشرحوا دابا هذا الكوفيسيون باش نفهموا شنو هي الديلاتاسيون. صافو دير واحد لو كور ولا واحد لو سيستيم فاش كنزيدوا ليه لا تمبيراتور ديالو كيتزاد اوتوماتيكمون لو فوليوم. يعني هذا هو كوفيسيون ديال الديلاتاسيون، يعني كيتجبد داك لو فوليوم، كيتجبد داك لو سيستيم. يعني كتزيد ليه لا تمبيراتور ديالو اوتوماتيكمون داك لو فوليوم ديالو كيتزاد، ولكن كنغارديو لا بريسيون كونستانت. يعني كو سا سوا غنغارديو لا بريسيون اتموسفيريك ولا ان تيل بريسيون كونستانت وغنبقاو نفاريو لا تمبيراتور وغادي نشوفوا لا فارياسيون ديال لو فوليوم. هذا لو كوفيسيون كيبين لنا الى فارينا واحد لو فوليوم. ديما فاش كنقسمو 1 سير في صافو دير كنهضروا على 1 يونيت دو فوليوم. يعني الا ما درناش هذا غادي نشوفوا واحد لو سيستيم الى فارينا لا تمبيراتور شحال باش غيتفاريا لو فوليوم. ولكن فاش كنقسمو على 1 في كيعطينا واحد الفاريابل اللي باغ يونيت دو فوليوم. يعني ما كتكونش عنده في العلاقه في لا ريلاسيون ديالو ما متعلقش بالفوليوم. يعني 1 متر، يعني باش نشوفوا 1 متر كيب ولا 1 لتر ديال واحد لو فوليوم فاش كتزاد لا تمبيراتور شحال باش غيتزاد داك لو سيستيم. يعني فاش كنقسموا على لو فوليوم يعني صافو دير كنشوفوا 1 لتر بور 1 لتر. يعني هاد لو كوفيسيون بور 1 لتر، يعني واحد لو سيستيم بور 1 لتر الى زدنا لا تمبيراتور ب 1 دوغري شحال باش غيتزاد لو فوليوم. هذا هو كوفيسيون دو ديلاتاسيون ا بريسيون كونستانت. ثانيا غادي نشوفوا كوفيسيون دوغمونطاسيون دو بريسيون ا فوليوم كونستانت اللي هو بيتا تيغالا 1 سير بي la variation de pression par rapport à la variation de température à volume constante. هذا هو coefficient d'augmentation de pression, coefficient d'augmentation de pression à volume AV, coefficient d'augmentation de pression à volume constante. هذا الكوفيسيون هذا كما كنشوفوا دائما كنشوفوا كنزيو واحد لو فوليوم كونستانت ديال واحد لو سيستيم كنأوغمونطيو لا تمبيراتور كنشوفوا شحال باش غتزيدنا لا بريسيون. يعني فاش كنقسموا دائما فاش كنقولوا 1 سير بي كنقسموا على لا بريسيون، يعني با انيتي دو بريسيون. يعني فاش كناخذوا ما كتعلقش بالبريسيون، يعني كناخذوا واحد البريسيون مثلا ان بريسيون اتموسفير بور ان اتموسفير واحد لو سيستيم اللي فيه 1 لتر فاش كنفاريو لا تمبيراتور ديالو بشحال باش كيتفاريا لا بريسيون. Voilà, c'est-à-dire la coefficient d'augmentation de pression à volume constant. Donc, thermo-élastique. يعني les thermos كيتعلقوا بالاستيسيتي في الفلويد. يعني زدتي لا تمبيراتور شحال باش غتزيد الفوليوم، زدتي لا تمبيراتور شحال باش غتزيد لا بريسيون، وزدتي لا بريسيون شحال باش غتزيد لو فوليوم. يعني ثالث كوفيسيون اللي هو كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم اللي هو كسي كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم 1 sur V, la variation du volume sur la variation de pression à température constante. يعني هذا هو coefficient de compressibilité isotherme, coefficient de compressibilité isotherme. شنو هي isotherme؟ يعني T égale à constant. Qu'est-ce que ça veut dire هذا coefficient ديال la compressibilité isotherme؟ هذا coefficient de compressibilité isotherme.
هذه مكانش كيبان لكم مزيان. coefficient de compressibilité isotherme ça veut dire شنو كاين يعني فاش كنزيدو لا بريسيون فاش كان اوغمونطيو لا بريسيون ديال واحد لو سيستيم اوتوماتيكمون لو فوليوم ديالو كيتاوغمونطي يعني هذه هي الديلاتاسيون يعني لو فوليوم ديالو كينقص ماشي كيدير يعني فاش كنزيدو لا بريسيون يعني كنضغطو على واحد السيستيم كنضغطو عليه كنزيدو لا بريسيون شافو سكنا لا بريسيون هي واحد لا فورس باغ اونيتي دو سيرفاس يعني اوغمونتي هذيك لا فورس باغ اونيتي دو سيرفاس لواحد السيستيم الو اوتوماتيكمون داك الفوليوم ديالو غادي ينقص الو لا فارياسيون دو فوليوم كتمشي كتعاكس مع لا فارياسيون دو بريسيون الا كان اوغمونتي لا بريسيون لو فوليوم كينقص داكشي علاش درنا لو سي موان باش يكون هذا لو كوفيسيون بوزيتيف حيت لا فارياسيون دو فوليوم اللي كانت بوزيتيف ça veut dire la variation de pression négative et vice versa alors moi باش كون عندنا هذا الكوفيسيون هذا يعني دونك compressibilité isotherme فاش كنحافظوا على واحد لا تمبيراتور كولكونك كنفاريو كون اوغمونتيو لا بريسيون غادي نشوفوا داك لو فوليوم شحال هو كومبريسيبل شحال يعني الكومبريسيبيليتي ديال داك لو سيستيم الوغ هادو هما لي كوفيسيون تيرمو الاستيك الوغ دابا غادي نشوفوا لي كوفيسيون كالوريمتريك نشوفوا لي كوفيسيون كالوريمتريك دابا غادي نشوفوا لي كوفيسيون calorimétrique. Alors d'abord نشوفوا les coefficients calorimétriques. عندنا l'expression générale ديال la chaleur شنو هي d دو q égale cv dt plus l dv. عندنا d rond q égale cp dt plus h dp. Maintenant, dq c'est égal à mu dv plus lambda d2p. Alors, donc L et H et mu et lambda, c'est les coefficients calorimétriques. Je n'ai calorimétrique. CV et CP sont des capacités calorifiques. L, H, mu, lambda, ce sont des coefficients calorimétriques. Alors, غادي نجيو للغولاسيون الاولى باش نجبدو ليكسبريسيون ديال هاد لي كوفيسيون كالوريمتريك. اول غولاسيون غادي نجيو غادي نسميو هادي 1 هادي 2 هادي 3. الوغ غادي نجيو لا غولاسيون 1 عندنا دي رون كي تيغال سي في دي تي بلس ال دي 2 في. Alors, d2v, dans la variation de d2v, la différentielle totale exacte de le volume, la variation de volume par rapport à la variation de température à pression constante fois d de t plus la variation de volume sur la variation de pression à température constante d de p. C'est-à-dire, le volume c'est une fonction de température et de pression. Et sa différence totale exacte c'est la variation de volume par rapport à la variation de température. La variation de volume c'est la variation de pression. يعني نعوضوها في هاد العلاقة هادي يعني عندنا دي رون كي تيغال سي في دي تي بلس ال دي في يعني ال فوا دي دو في سير دي دو تي فوا دي دو تي بلس دي دو في سير دي دو بي دي دو بي à pression constante et à température constante. Alors غادي نعوضو بالديتا غادي نعملو بالديتي تيغال سي في بلس ال دي رون في سير دي رون تي à pression constante هذا فوا ديتي بلس ال دي رون في سير دي رون بي à température constante دي دو بي دي رون كي. هادي غادي نسميوها لا غولاسيون 1 بريم باش تعقلو عليها. الوغ من هاد العلاقة هادي d'après 1 prime et 2 يعني هادي دي donc en fonction de dt et dp dans la relation 2 en fonction de dt et dp. alors cp est égal à la somme h est égal à l dérivée v sur dp. alors d'après la relation d'après 1 et 1 prime maintenant cp est égal à cv plus l dérivée sur dt à pression constante est égal à alors CP moins CV, CP moins CV, CP moins CV. Le CP moins CV, on va d'abord déroter
sur dV à pression constante égale à L. Alors L, c'est CP moins CV c'est dV à pression constante. يعني هذه هي العلاقة الأولى. Maintenant, H d'après 1 et 1 prime H, d'après 2 et 1 prime, d'après 1 prime et 2. H est égal à L, H est égal à L dρ V sur dρ P à température constante. C'est égal à L. Alors L, il y a CP moins CV, CP moins CV fois dt sur dV à pression constante fois dV sur dP à température constante. Alors maintenant dt sur dV fois dV sur dP fois dP sur dt c'est égal à moins de la différence. نعرف العلاقة الأولى كاع في الدرس ديال الديفينيسيون ديال l'introduction thermodynamique. Alors maintenant dt sur dv sur dp c'est égal à moins هادي كتساوي لينا moins dt sur dp هادي غنديوها للطرف الآخر غتولي dt sur dp. alors h شحال كتساوي cp moins cv هاد جوج هادو قلنا كتساوي moins dt sur dp. alors en fin de compte شحال كنلقاو h c'est égal à cv غنخرجو هاد الموان هنا تولي cv moins cp dt sur dp à volume constante هي h. alors دابا غادي نمشيو لديك لا ريلاسيون الاولى اللي كنا درنا اللي هي دي اون كيو تيكالا سي في دي تي بليس ال دي دو في. غادي نجيو لهاد دي تي دائما في تي كنلقاوها هي اون فونكسيون دو بريسيون et de volume. Alors la différentielle totale exacte ديال T هي la variation de température par rapport à la variation de pression fois d de P plus la variation de température sur la variation de volume dV à pression constante à volume constante. Alors d en cœur غادي نعوضو CV غنضربها في dt alors dT sur dP volume constant dP plus dt sur dV pression constante dV plus L dV. alors dV نعملو dV و dP هي CV dt sur dP volume constant dP plus CV dt sur dV à pression constante plus L dV. donc هاد العلاقة هادي لقيناها دابخي هاد العلاقة وهاد العلاقة هادي يعني غنعوضو بهادي وهادي يعني هادي سميناها ان وهادي سميناها 3 هادي دابخي ان اي 3 غتعطينا هادي. الوغ وعندنا دي اون كيو تيكالا مي دي دو في بليس لامدا دي في. الوغ مي كتساوي لنا هي سي في دي اون تي سور دي تي لا مي دي في يعني مي هي هادي سي في دي تي سور دي في à pression constante plus L دا لامدا هي هادي هي سي في dt sur dp au volume constante.